هذا شلال ستاباش زي ما تشوفين في وادي لاتربرن قريب من مدينة انترلاكن السياحية في سويسرا زي ما انتم شايفين. سبحان خالق. طبعا تمشي مع الشارع ذا تقريبا تكمل بعد يمكن 3 كيلو في شلالات على اليسار اسمها تروملباخ. هذه مجموعة شلالات تصب بشلال واحد وتصب في النهر اللي شفتوه قبل شوي مع الخط وانا جايين. وسلامتكم، اتمنى نال اعجابكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.